سلام. شوكولاتة، الشوكولاتة زكية كثير، شوكولاتة، شوكولاتة، الشوكولاتة زكية كثير. سامح. عمو صابر، معك شوكولاتة؟ زكية كثير. بدل ما تسوي رياضة يا شو بتسوي عمو صابر؟ بسوي رياضة. سيبك سيبك من الرياضة، في شوكولاتة هنا أزكى، زكية كثير. سموحة. نعم. الشوكولاتة هاي مش مفيدة، فوفو قالت لنا انه هي مش مفيدة. الشوكولاتة مش مفيدة؟ بتسوي لك سوسة. إيه، هات، هات. صح، نسيت انا عمو صابر وما اشترك. عمو صابر انت شطور. وهلا ايش بدنا نعمل فيها الشوكولاتة؟ ممنوع ناكلها. انت ممنوع تاكلها. انت خلص خليها معاي. انا. أيوة. انا بتصرف فيها، انا ما بوديها، بوديها رحله وبوديها غاد. طيب، وممنوع ناكلها شوكولاتة عشانها مش مفيدة. صح. وانا هلا بدي اشوف فوفو. ايوه ايوه. يلا. أيوة. Bye. Bye bye. Bye bye. إيه. يا سلام يا سلام يا سلام، شوكولاتة. راح. عندي خطه شمطه. احلى الريحة. فوفو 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 فوفو، مرحبا. فوفو. نعم. لو تشوفي كنت ماشي انا باكل شوكولاتة، شفت عمو صابر، عمو صابر شاطر كثير، حكى لي ممنوع ناكل شوكولاتة لانها مش مفيدة وبتسوي اسنان. Wow مشتركم. آه، انت عمو صابر. شاطر وعمو صابر شاطر. والله يا فوفو كلنا شاطرين. زي ما علمتكم دايما. والله يا تعال فوفو. تعال سموحة، تعال. يلا. تعال نروح نمشي شوي، نعمل شوي، تعال. ايوه ايوه فوفو. عمو صابر. يا شوكولاتة. عمو صابر. ايش بتسوي؟ ايش هذا؟ مرحبا. عمو صابر، هلا سامح حكى لي انك كنت شاطر. انت هلا حكيت لي الشوكولاتة مش مفيدة للصحة، كيف بتاكل انت صح. شوكولاتة؟ عن جد شو هو صح؟ ما مش انت مفيدة. بتاكل. إيه، فوفو. نعم. مش مفيدة لسامح، بس مفيدة لإلي، تعرف ليش؟ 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 لأنه من ايش معمول؟ الشوكولاتة مش معمولة من حليب. الحليب. انت ايش بعرفك؟ بتعرفش؟ بعرف ايه. والحليب من وين بنجيب الحليب؟ من البقرة. كيف بتعرفش؟ طيب، إيه. والبقرة ايش منيح، والحليب مفيد. طيب الحليب مفيد، بس كترة الشوكولاتة مش مفيدة، فيها كتير سكر. يعني يا شاطر بتاكل بس شوي. هيك واحدة بس، مش كلها. شفت يا فوفو كيف ضحك علي وحكى لي انها مش مفيدة، وهو مش اكلها شاطر. انه. لا، استنى. انا شاطر. لا مش أنت مش شاطر. شاطر. ليش هيك عملت؟ ما هو اجيت اكب الشوكولاتة. قالت لي لا حرام، كلي. لا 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 كلي. لا لا، انت ضحكت على سامي. لا. انت بتضحك علي يا قول له عمو صابر. لا لا لا، قول له هي آسف. اللي ضحكت علي، قالت لي كلي كلي. شوكولاتة كيف تحكي؟ عمو صابر. فوفو. انا اسف. عمو صابر بضحك علينا احنا الاثنين قاعد. قلنا اسف. اسف. طيب اخر مرة باكل شوي هيك قد النونة. بالضبط، انا وحدة خلاص، وحدة. يم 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 يم. خلاص هيك انتوا شاطرين وحلوين ولذيذين. عندي خطة. عندك بطة. مش بطة، مش بطة، كل بطة، وانتوا مش بطة. يا أطفال يا حلوين، عارفين أنا مين؟ أنا عمو صابر زقفة يا حلوين. يا أطفال يا حلوين، عارفين أنا.